نشوف السؤال ده مع بعضينا. You review a 24-year-old woman with a history of asthma in the emergency department. She has been admitted with acute shortness of breath associated with tongue tingling and an urticarial rash after eating a meal containing shellfish. يعني واحدة جالها acute dyspnea shortness of breath وبعد ما أكلت shellfish دي وعندها هيستوري اوف ازمه. يعني ايه؟ يعني خلاص ناقص يقول ايه هي حاله ايه جالها ايه ومعاها ايه ارتكاريال راش كمان حاصل ايه واضح الرجيك رياكشن مزود لها الازمه قوي. Her symptoms settle with nebulized salbutamol and intravenous hydrocortisone. جميل، ده علاج تقليدي للازمه. What is the diagnostic test of asthma severity؟ يعني القصه دي كلها وبيسال على الدايجنوستيك تيست للسيفيريتي. هو احسن حاجه طبعا الازمه يعني الاي جي اي ما يقوليش السيفيريتي. الارتيريال بلاد جاز مش شرط، لان ممكن مثلا هديكم مثل لو لقينا النورمال سي او 2 هنقول دي ما هي سيفير، في حين ممكن تبقى فيري سيفير لان هو نورمالي تبقى واطي من الهايبر فنتيليشن. يوم ما يبدا ايه على يبقى نورمال دي معناها امبندنج ريسبيراتوري فيلير. فما اقدرش اعتمد على البلاد جازز واقول ان هي دي تقول لي السيفيريتي لوحدها. السيرم تريبتيز والايسينوفيليك كاونت ما يقولوش سيفيريتي بالازمه. هو التيست اللي هو سبايرومتري. سبايرومتري هو افضل حاجه لقياس السيفيريتي. نشوف الفاريابيليتي قد ايه ما بين الصبح وبالليل قبل العلاج وبعد العلاج، وعلى مدى اليوم بيحصل ايه في الفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 والفورسد فيروس فايتال كاباسيتي ريشيو. فكل دي بنقيسها ونقدر نعرف الايه بالسبايرومتري ايه السيفيريتي بتاعت ايه الازمه. عندي هنا حالة واحد عنده 85 سنة وهيستوري اوف كرونيك كونستيبيشن، راجل اولد وجاي كرونيك كونستيبيشن وبريزنس باكيوت سيفير كوليكي ابدومينال بين وابسوليوت كونستيبيشن. فجأة دي شكلها intestinal ايه obstruction واضح. plain abdominal film showing a grossly dilated oval large bowel arising from the left lower quadrant. يعني جاي من تحت هنا ودايليتد ايه large bowel dilated mass بالمنطقه دي شكلها سيجمويد. diagnosis of sigmoid volvulus is made. قلنا دي خلاص واضح acute intestinal obstruction sigmoid volvulus من الشكل ده والاكس راي دي خلاص بتنطق الحاله. هنا ذا نيكست ستيب في المانجمنت وانس في حاله سيجمويد فولفولس. الحقيقه افضل حاجه بنعملها ان احنا نعمل سيجمويدوسكوبي فليتس تيوب انسيرشن ونحاول ايه نلف الاريا اللي هي لفه وعامله الانتستينال اوبستراكشن يحصل ايه نرجعها تاني بيبقى من خلال السيجمويدوسكوبي. اذا فشل يبقى نشوف الستبس اللي بعدها. فان جنرال المانجمنت بتاع السيجمويد فولفولس involves relieving the obstruction and preventing recurrent attacks. Endoscopic detorsion has become the primary therapeutic modality. يعني الناس كبار في السن وفي مجال من خلال الاندوسكوب نعمل ايه نلفه تاني ديتورشن للايه للسيجمويد بعد ما كان شايفين ان هو ده سيجمويد فولفولس قد ايه الماسه ايه دايليتد وجايه من منطقه السيجمويد ومليان اير من الاوبستراكشن. محاوله لفه تاني وده البرايمري تريتمنت دلوقتي اندوسكوبيك ديتورشن. يعني نرجعه كان نلفه لفه معاكسه للوضع الحالي عشان يرجع نورمال. has become the primary therapeutic modality. Detorsion can be performed via barium enema or rigid proctoscopy, flexible sigmoidoscopy or colonoscopy. فبوسائل متعدده وبنسرت السيجمويدوسكوبي ومعاه فليتس تيوب انسرشن للاير اللي زايد ده ومحاوله الجراح ان هو يعمل دي تورشن للسيجمويد فولفلس. دي هي اول ستيب لازم نفكر فيها، يعني ان دي حاجه ما تعتبرش انفيزيف قوي كومبيرد ايه للجراحات الاخرى. ده سؤال جميل جدا. 8-year-old girl presents with fever ونيك stiffness وفوتوفوبيا. شكلها كده حالة ايه مننجايتس شوية او احتمالات اخرى كتيرة. She is confused with spontaneous eye opening. يبقى في اول حاجة انها confused. عندها spontaneous eye opening and can obey motor commands. 3 حاجات اهو confused spontaneous eye opening obey commands. احسب لي بقى الجلاسكو كوما سكيل او سكور بتاعها كام. فدي حاجات لازم تتحفظ. يعني الجدول ده انا عاوزكم تصموه مش تحفظوه تصموه اللي هو الجلاسكو كوما ايه سكور ده هو. فقال لك ان هو ايه انا هرجع للحاله تاني عشان افكركم بيها. كانت ايه confused وسبونتينيوس اي اوبننج واوبي الكوماندز اهي. confused ده ايه
ديت بتاخد 4. سبونتينيوس اي اوبننج تاخد 4 كمان، والاوبيكم يبقى 4 4 ايه 8، واوبيكم مانز 6. 8 و6 كام؟ 14. وفعلا هنا الكيس كانت الايه الجلاسكو كوما سكور بتاعها 14. ليه؟ لان حسبناها كالاتي، ان هي سبونتينيوس اي اوبننج بتاخد 4، وكونفيوزد بتاخد 4 كمان، في اورينتد وكونفيوزد وبنشوف الارقام هنا ونحسبها، ادي 8، وبناخد اوبي كوماندز كمان يبقى 6، يبقى نحسبها مع بعض بقت 14. which is relatively تعتبر لسه داخله على المودريت، بس هي لسه ايه مايلد تعتبر بالنسبه للجلاسكو كوما ايه سكور. A patient refuses to undergo a necessary surgery. This is a demonstration of which of the following. حاطط مجموعة حاجات في الإيثيك دي، medical ethics, justice, equity, autonomy، without الدخول في تفاصيل كل واحدة، ولكن دي تعتبر typical word، إن حقي autonomous يعني حاجة ذاتية، حقي الذاتي إن أنا أقرر الجراحة أم لا، الريفيوز أو أقبل أو أرفض، دي autonomy، قرار ذاتي من عندي بيسموه autonomy. وهنا الحقيقة البيشنت autonomy، البيشنت right to make decisions about their medical care without their health care provider trying to influence the decision. يعني ما تقولوش دي هتبقى حلوة ليه، انت بتشرح له الواقع ودي احتمالاتها كذا، هو هنا بيعملوا كده. فالسؤال جاي على التقليدي هنا، ان هو بيقول له والله احتمالات كذا وكذا وكذا الجراحه، والميديكال احتمالاته كذا، لو ما عملناش جراحه هيبقى كذا، وتسيب العيان ايه هو يختار، لو حبيت قول لي ونبدا الجراحه او وافق. فهو القدره الذاتيه للعيان ان هو يقرر انا لا انا مش عايز جراحه. في واحد يقول لك مش عاوز اعمل عمليه جراحيه، ده بيشنت بالاكسرسايز البيشنت اوتونومي، القرار اللي نابع من ذاته، بعد ما تحاولش بقى تبوش هيم، هو المفروض الاوتونومي حاجه ذاتيه من عنده من غير اي ضغط خارجي. You are called to the maternity ward to see 20-year-old primipara patient who is delivered a healthy baby 2 hours ago after prolonged labor. كلمة prolonged labor دي نحط تحتها ايه خط، لأن prolonged labor دي مشهور معاها اليوترس ايه يهنج ويحصل اتوني فيه. Now she complains of vaginal bleeding. ده typical بقى، يعني ايه prolonged labor وبليدنج بعدها احتمال كبير uterine atony. الفاجينا is distended with blood clots. pelvic examination لقينا lax abdomen وuterus with 28 weeks fundal height. her vitals are temperature 37، blood pressure واطي، respiratory rate 20 per minute، pulse 116 عالي سنة. the likely diagnosis of her condition is، وده طبيعي ان البلس عالي، الهارت ريت عالي، ده بديهي مع شويه هيموريج حاصله، ده شيء بديهي ممكن يكون بدايه شوك. بس النقطه هنا ايه سبب الشوك هنا؟ واضح ان لاكس ابدومين ويوترس مع برولونجد ليبر وهيموريج بعدها يمشي قوي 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 مع حاله اتونيك بوست بارتم هيموريج، اللي هي دي مش رابتشر يوترس، دي غالبا اتونيك بوست بارتم اللي هو اليوترس لاكس وطري ومش عارف ينقبض، فحاصل مش عارف يقبض على الفيسلز تاني ويمنعها من البليدنج، فحاصل بليدنج بوست بارتم. فالاتونيك بوست بارتم هيموريج is characterized by زي ما احنا شايفين كده excessive bleeding when the uterus is not well contracted after the delivery، مش قادر خلاص تعب من prolonged labor، ما قال لك prolonged وبعدها البليدنج، ولاكس ابدومين ويوترس، يعني مش تونيك او في رابتشر باكيوت بين او كده، لا، and is soft بيبقى او distended ولكن ماسكولار تون، فمش عارف يكونتراكت يمنع البليدرز دي او الفيسلز ان هي تنز بلاد، فبيحصل الاتونيك بوست بارتم هيموريج. والى اللقاء مع بقيه الاسئله باذن الله.